بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله. نكمل حل بكالوريا في المشروع الرياضي. الجزء الثاني بعدما رسمنا منحنى الدالة F وتحققنا باستحسان رسمه. الجزء الثاني والأخير جي دالة معرفة على R كما يلي: جي دو إكس تساوي ماذا؟ القيمة المطلقة لإكس، قيمة مطلقة لإكس قام من عبارة جي دو إكس بعبارة F دو إكس في واحد زائد واحد على الجذر. ماذا نلاحظ هنا؟ نلاحظ أن جي دو إكس ماذا تساوي في الحقيقة اف القيمة المطلقة لإكس. معناتها كان قادر نكتبها لك هكا، هاي عوض كنت حط هنا قيمة مطلقة لإكس، حطيت هنا قيمة مطلقة لإكس واحد زائد واحد، كي نقول قيمة مطلقة لإكس مربع، هنايا قيمة مطلقة لإكس مربع. إكس مربع يحافظ لنا المقدار موجب، والقيمة المطلقة كذلك. معناتها الحضور تاع واحد فيهم يكفي، تسمى هنا لا داعي لوضع القيمة المطلقة، يعني بالدرجة كي كاينة كي ما كانش. ما معناه؟ معناتها فعلا عبارة جي دي إكس تساوي ماذا؟ اف القيمة المطلقة لإكس. معناتها كملوا لنا الخدمة بهذا خير. ها السؤال بين أن الدالة جي زوجية. السؤال واحد: بيان أن جي دالة زوجية. صح. الدالة الفردية الدالة الزوجية تحدثنا عليه في المراجعة. هنا تكون جي دالة زوجية إذا تحقق ما يلي. الشرط الأول شرط التناظر. واش قلنا هنا؟ من أجل إكس ينتمي إلى آر، إكس ينتمي إلى آر معاكس تاعو ناقص إكس ينتمي إلى آر. هذا واش نقولو له؟ شرط التناظر. شرط التناظر محقق. معناتها كي تعود 3 تنتمي لآر ناقص 3 ثاني تنتمي لآر، 10 ينتمي ناقص 10 ينتمي، اكتبوه برك باش ما ينقصوكمش. الشرط الثاني والأهم: جي لي ناقص إكس ماذا تساوي؟ تساوي تحب تخدم بهذه تحب تخدم بهذه في جوج صحاح، نخدمو بهذه اف قيمة مطلقة ل ناقص اكس، واف قيمة مطلقة ل ناقص اكس بما ان الناقص داخل قيمة مطلقة تقدر تنحيها. معناتها اف قيمة مطلقة لاكس، اف قيمة مطلقة لاكس واش هي جي دو اكس. اذا جي ناقص اكس ماذا تساوي؟ تساوي جي دو اكس. ما معناه؟ معناتها الشرط الثاني محقق، جي دالة زوجية. تقدر تكمل التعبير: منحناها متناظر بالنسبة إلى أو إيكغيك، محور التراتيب يعني، لا محور التراتيب. صح. سي بون. طريقة أخرى تحب ما تخدمش بالعبارة هذه تخدم بهذه كيف. طريقة ثانية تكون تجاوب هكا ثاني صحيح: جي ناقص إكس تساوي قيمة مطلقة ناقص إكس في واحد زائد واحد على جذر تربيعي ناقص إكس مربع زائد واحد. غلق القوس تساوي لنا قيمة مطلقة تاع ناقص إكس هي قيمة مطلقة لإكس في واحد زائد واحد على جذر إكس مربع زائد واحد. سي بون. واش تساوي؟ تساوي جي دي إكس. الإجابة هذه سهلة صحيحة. فوالا. داكور. قالك انطلاقا من سي اف ارسم منحنى الدالة جي. انطلاقا من سي اف ارسم منحنى الدالة جي. شوف كتوضيح فقط، هنا ما طلبش منا طريقة الإنشاء. شو اللي توضيح الأمر هذا نهضرنا فيه على حتى كتبت الكمالة هذه: جي دو إكس تساوي اف قيمة مطلقة لإكس، جي دو إكس تساوي اف قيمة مطلقة لإكس. الحقيقة واش تساوي لنا؟ تساوي لنا اف دو إكس كي يعود إكس أكبر أو يساوي صفر. على يمين الصفر وما عنديش تهجيرة باه نحيها، نقول إكس أكبر أو يساوي صفر. صح؟ ما معناه؟ معناتها إكس أكبر أو يساوي صفر واش معناتها؟ معناتها إكس ينتمي إلى المجال صفر زائد ما لا نهاية. أولا تساوي اف ناقص إكس كيعود إكس ينتمي إلى النظير تاع هذا جماعة. ما نقولش إكس أقل تماما من صفر، الناس ساعات الهضرة هذه تغلط. كي تقول إكس أقل تماما من صفر وعندك مثلا هنا تهجيرة، مثلا كون جا مجالي أنا هنا صفر واحد اتحاد واحد زائد ما لا نهاية، وتقول لي أنت إكس أقل تماما من صفر، راك لازم تنحي لي ناقص واحد من هنا، كي تعود هنا عندي تهجيرة عند الواحد.
وهنا ثاني دير لي زوج تعود عندك صاشره ناقص واحد، كون جات عندي صاشره عند 10 اي عندي صاشره عند ناقص 10 توليو طيحوا في الفخ هذا. بسم الله. اذا هنا نتا يخدم على المجال هذا، المجال الموجب، وهنايا كتب النظير تاعو. واش معنى النظير تاعو؟ ضرب في الناقص برك. هنا كون ضرب زايد ماهي في الناقص واش راح تلقى ناقص ما لا نهايه. كتب المجال المعدول بيان سور ناقص ما لا نهايه. الصفر مضروب في الناقص راح يبقى صفر. فراس هذا ما كان. ما معناه؟ معناتها على المجال صفر على المجال صفر زائد ما لا نهايه. واش عندنا؟ عندنا جي دو اكس الداله الجديده واش تساوي لنا؟ تساوي لنا الداله القديمه. جي دو اكس واش تساوي لنا؟ تساوي لنا اف دو اكس. جي دو اكس تساوي اف دو اكس. المقصود هنا العباره عباره جي دو اكس هي عباره اف دو اكس. ما معناه؟ معناتها سي اف و سي جي واش بهم منطبقين على المجال الاخر، اللي هو واش؟ صفر ناقص ما لا نهايه صفر، عفوا ناقص ما لا نهايه صفر. واش عندنا جي دو اكس واش تساوي اف ناقص اكس. واش معناتها؟ معناتها سي اف و سي جي متناظران بالنسبه الى او ايكغيك. هذه يا جماعه اضافه برك. هذه راهي اضافه. درك نتوما شوف باه نتنظمو. من نروح كامل اضافه روحو كي تما. هنا كيقولوا لكم في الباك برهن ان جي ديال الزوجيه. تسمى الشرح هذا الكل ما تحتاجوش. هذه في الحاله العامه هذه تصلح تسمى ديما. سقسانا على الداله الزوجيه ولا ما سقساناش، هذه تصلح تسمى ديما. بالنسبه لهذا السؤال تاعنا في الباك 2010 مادام قال لك بين بلي الداله جي زوجيه، على قلت لك انا كملي التفسير جي برهنا بلي الداله زوجيه منحناها متناظر بالنسبه ل واي. معناتها باختصار شديد هنايا منا على يمين الصفر المنحنى هنا ينطبق. معناتها المنحنى بالدرجه راح نعاودوه، الشيء اللي يبان نعاودوه. وعلى يسار او ايكغيك هنايا ناظر، الشيء اللي عاودتو هذاك ناظرو وخلاص. هذا ما كان. ما معناه؟ معناتها المنحنى تاعنا هابط راه يخرج هاك. معناتها هذا المنحنى يعاد، هذا كنعاودوه فوالا. ومن بعد الناظر دير نقطة ولا زوج. ناظرت هذه بالنسبة لمحور التراصيب هي هذه، قيسو نتوما بالمسطرة. وهنا زيد خير نقطة أخرى ناظرت هذه، يعني عندي سؤالة هي هذه. في رأيك أنا سؤالي بهذا الشكل مضبوط، ما هو نظير بلا حفاظة؟ ما هو نظير مستقيم دلتا بالنسبة ل واي؟ اللي تفرج الفيديو السابق شفنا النظير تاع هذا بالنسبة لماذا؟ بالنسبة لأو هو هذا، وبرهنا عليه. ما قلتلكش أنا نحفظهم، أنا عطيتك مثال برسمة وقلت لك هاك كيف تثبتها به المعلومة ما تروحلكش من الجموع. صح. بالنسبة لهذه في رأيك عطينا رأيك. نظيرة نقطة بالنسبة لأو مثلا سيدي النقطة هذه، النقطة هذه إحداثيتها مثلا 3، وهنا عندي 1 2 3 1 2 3 ولا نقولوا 4 مثلا. هذه النقطة بتبان برك 3 4 مثلا. نظيرتها بالنسبة لأو بدون حفظ. هنا هذه الفاصلة واش راح تولي؟ ناقص 3 هي فتحة ناقص 3 والترتيب بصح يبقى هو 4. معناتها كي نقول لك دركا كي نقول لك فهمنا واش اللي صرا، تقول لي السابقة تعكست 3 ولات ناقص 3 بصح 4 بقات كيما راهي. معناتها هنا كاين دوكا نعمم كي نقول لك ما هو نظير دلتا دو المعادلة يكريك يساوي اكس زائد 1. هذا النظير تاعو بالنسبة إلى محور التراتيب ما هو؟ تقول لي نعكس اكس، يعني التناظر يا جماعه بالنسبه ل واي بدون حفظ اعكس لي اكس برك. تقول لي هو دلتا فتحه دون المعادله ايكغيك واش يساوي ناقص اكس زائد 1 بدون حفظ. هذه اكثر حاجه تهمني. هذا معناتها كنت تحب تخدم الطابلو تاعو الجدول تاعو اكس ايكغيك من اجل اكس يساوي 0 نجد ايكغيك 1 من أجل إكس يساوي مثلا ناقص 1 إيكغيك واش يساوي لنا 2.
وانت اصلا المستقيم تاعك وتقدر تلقاه صح النظير تاعو بالنسبه لواحد ما فيهاش نقاش. صفر إيكغيك تاع واحد هاي النقطة هادي، وناقص واحد الإيكغيك تاعو ماذا يساوي اثنين، يساوي اثنين راح تلقاها هنا. معناتها المستقيم تاعنا النظير تاع هذا هو هذا. فوالا هذا مستقيم ديال الطرف تاعك بدون حفظ. كون طبق المنحنى تلقاه ينطبق ما فيه حتى نقاش. انا المهم ما تحفظ لي والو. دوك نعطيكم خلاصه تناظر بالنسبه للمبدا، بالنسبه للاو ايكغيك، بالنسبه للاو اكس وتلبسوهم. دوك نعطيكم باختصار شديد المخطط تبعوه راك ما تغلطش خلاص في الباك. اذا هنا نكمل بالتناظر. واش قلنا؟ المنحنى تاعك كمل بالتقارب. هذا هو منحنى دالة جي، منحنى دالة جي. البكالوريا 2010 رياضي. نعطيك خلاصة مهمة. معناتها هنا شو الحاجة اللي زدنا تعلمناها، تفكرنا بالتناظر بالنسبة لأو، بالنسبة لأو إيكغيك، بالنسبة لأو إكس. عطينا خلاصة نمشيو عليها، ودوك نديك خلاصة باختصار شديد وديال خاتمة. هادي ضيفوها لمعلوماتكم. شوف هام جدا. هام جدا. بنحل خلاص المشكل تاع التناظر. هذا كاين التناظر بالنسبة إلى أو، بالنسبة لأو إيكغيك، ونزيدك معلومة بالنسبة لأو إكس. بالنسبة لأو إكس هاي مخطط. شوف لهنا دون حفظ. تبع المعلوم برك اون كا تنسى. كي تعود عندك نقطة ام إحداثية تاع إكس إيكغيك، حاب تلقى لها تناظر بالنسبة للمبدأ. واش راح يصرى؟ يتعكسو في زوج. هي نظير تاع ام فتحة ناقص إكس ناقص إيكغيك. قاعد تشوف بعيد كما قلتلكش أنا فضلي صح. هنايا ام إكس إيكغيك نظيرتها بالنسبة لأو صفر هي ام فتحة ناقص إكس ناقص إيكغيك. سي بون، هادي المعلومة مبقاش تشرح. كتناظر بالنسبة لأو إيكغيك، هادي بالأحمر أو إيكغيك. هذا هو الإيكغيك تاعي. هي هادي ام فتحتين لا ام واحد. الفاصلة واش صار لها؟ تعكست ناقص إكس، والإيكغيك بقى كيما راهو ناقص إكس إيكغيك بلا حفاظة. إذا النظيرة تاع الام، نظيرة ام بالنسبة إلى أو إيكغيك واش هي ام واحد. واش هي الإحداثية تاعها؟ ناقص إكس إيكغيك. ام إكس إيكغيك. فوالا. نزيد كنقولو ام إكس إيكغيك ما هي نظيرتها بالنسبة لأو إكس بدون حفظ. أو إكس رسم وشوف. هاكا هاي اللي بالأزرق هادي، شوف معايا هنا. النظيرة تاعها هي ام اثنين. فهمني واش صرا. تقولي الإكس بقى كيما راهو، والإيكغيك تعكس. إيكغيك تعكس. ما معناه؟ هنا ام اثنين الإكس بقى كيما راهو، إيكغيك يعكس. معناتها الخص خلاصة. تناظر بالنسبة لأو عكسهم في زوج، تعكس بالإكس بالإيكغيك. تناظر بالنسبة لأو إيكغيك بعكس الإكس، ديما دير العكس، عكس إكس. والتناظر بالنسبة لأو إكس عكس إيكغيك. عاود المرة الأخيرة. تناظر بالنسبة لأو عكسهم في زوج، بالنسبة لأو إيكغيك عكس إكس، بالنسبة لأو إكس عكس إيكغيك. صايي هنا المعلومة مبقاش تروح. سي بون جماعة، طبتو المعلومات. في أمان الله. السلام عليكم ورحمة الله.